سلام البنات، واش راكم؟ ان شاء الله تكونوا بخير وتكونوا لاباس. انا ça va الحمد لله يا ربي. اليوم جيتكم فيديو جديد تكمله الفيديوهات السابقة. كنت درت لكم زوج فيديوهات عند محلات نور على نور، وهذا الفيديو الثالث. اول فيديو كنت درت لكم premier étage، deuxième vidéo deuxième étage، وهذا ال troisième vidéo درت لكم troisième étage. تسمى اللي اول مرة تشوف هاد la vidéo تبان لها la قناة تاعو وتشوف هاد la vidéo، ادخلي القناة تشوفي الفيديوهات الوالا اللي حطيتهم لكم عند محلات نور على نور. دائما هنا البنات حنصور لكم واش كاين عنده الفوقه. بديتها لكم من هذه، يعني بالدخله تاعو تطلعوا في الدرج وليت تلف لها كامل. قلت لكم جامع اليهود في الزنقة تاع العرايس، راكم تمشوا تمشوا ومن بعد تسقسوهم قول لهم وين جاي محلات نور على نور، يوروا لكم بلاصتو. يعني ما هيش زعما طريق تتلف لكم ولا، يعني الناس اللي ساكنين في العاصمة واللي ساكنين hors ولاية وحبوا يكومونديو، قلت لكم كاينه التوصيل. وثانيك ادخلوا la page تاعهم ودخلوا القناة يوميات سيرين. يعني الفيديوهات السابقة هدرت لكم على قناة يوميات سيرين، اكتبوا يوميات سيرين تخرج لكم كامل فيديوهات تاعها، تحكي لكم بالتفصيل عنده. وهو البنات كاينه عنده ثلاث حوانت في ساحة شهداء، هذا اللي راني نصور لكم فيه، وقدامه واحد هذاك ما صورت لكمش فيه، صورت لكم عند نور، هذا نور. وكاينه فيديو كاينه محل واحد اخر ثانيك، mais هذايا جاي في زنقه العرايس. ثم حوسوا عليه قولهم وين جاي محلات نور على نور. نولوا la vidéo تاعنا وشوفوا واش عنده هنايا. en début عنده هادو les vestes، وعنده هذوك بزاف شابين عجبوني في لبستهم. ثانيك عنده هذا، شوفوا شحال شباب، جاي chargé من الفوقه، جاي في ال bleu بالسبته تاعو بزاف هايل، وفيه les couleurs. وعنده ثانيك les tailles متوفرين عنده. هنا البنات الفيديو ما درتوش طويل بزاف هكا باش ما تكرهوش، صورت لكم يعني ال modèle و les couleurs باينة، يعني la couleur اللي حبيتيها حتلقايها عنده. صورت لكم البنات الفوقه هذوك ثاني، شوفوا كيفاش دايرين، خدمتهم بزاف شابه، فيهم les couleurs جايين chargés من الفوقه ومن التحت، وفيهم les tailles ثانيك. والفوقه كامل اللي حوسوا، وحده قالت لهم لك les vestes تاع كاراكو كاينين، تاع كاينين les كاراكو. قلت لكم وحده قالت لي صوري لي الكاراكو، حابة نشوف الكاراكو واش عنده واش ما عندوش. راني صورت لك كل حاجة، و même les vestes سقساتني على les vestes، كاينين هذو ما يجوا ب les fermetures تاعهم وجايين بالسبته بزاف شابين، كاين في ال chargé وكاين في شغل هكا ماشي chargé بزاف. هذا شوفوا ال prix تاعها 750,000، بزاف شابين. واللي حبت قلت لكم تكوموندي hors ولاية، هضروا معاه في la page تاعو ومن بعد يهضر معاكم، يعني التوصيل راهو متوفر 48 ولاية. عنده ثانيك هذوما، شوفوا كيفاش دايرين هذوما بزاف عجبوني، جايين classe، وثانيك زعما تاع شوفه ولا تاع هكا حنة ولا، جايين بزاف شابين. هنا كنت انا وصاحبتي، انا نصور وهي هكا شغل توري لكم bien. قلت لها صوري معايا la vidéo باش يشوفوا كل حاجة هكا، باش في التعليقات ما نصيب حتى problème. هذا البنات ثانيك تاع دراري صغار، bon عنده كراكو تاع دراري صغار، عنده قفاطن تاع دراري صغار، البلوزة كل حاجة. زعما وحده حبت تشري ليها ولبنتها يعني نفس الموديل يخيط لكم ولا تصيبو عنده. عنده ثانيك هذوما، هذا ال chariot كامل تاع دراري صغار، وريت لكم غير زوج منه. هنا ثاني كاينه هذه البلوزة، شوفوا la couleur تاعها بزاف شابه. وكاينه هذايا ثانيك، شوفوا كيفاش داير، جاي في الموف ومن الفوقه جاي، نسيت واسمو هذا. هذا شوفوا ال prix تاعو. هنا قلت لها صوريه لي bien. وكاينه البنات هذوما تاع عرايس، كاينه هذه بزاف شابه ثانيك، فيها les couleurs. وهذوما الموديل اللي خرج العام اللي فات ثانيك راهو عنده، جايب الساتا من تحت ومن الفوق جايب القطيفه، la veste تاعو قطيفة. كاينه هذا ثانيك ويصولدي فيه 450,000، جاي في ال bleu، bleu roi، بزاف شباب ثانيك. ودوك تشوفوا معايا قفاطن اللي هبلتوني عليهم. كاينه هادو البنات هذوما اللي جايين satin بال veste تاعو، ال chariot كامل فيه les couleurs وفيه les tailles. شوفوا دوك تشوفوا منا ال côté اللي منا واش كاين. كي يحطهم يعني في المانكا. شوفوا كيفاش يبانوا. هذا العام اللي فات دار حاله هذا الموديل، يعني مشالهم بزاف، مين نروح نصيبو les pages كامل عندهم. هذوما تاع دراري صغار، وهاوليك كراكو اللي قلت لكم عليه تاع دراري صغار، هذا 350 جايب la veste مع هذاك السروال تاعو. شوفوا شحال شباب. وكاين les modèles، كاين هذه robe kabyle تانيك 350 تاع دراري صغار، راهو جاي الناير بزاف يحوسو. كاين اللي يقراو تاع وين يقراو يديمونديو لهم les robes kabyles، تما اي وحده حبت تروح عند محلات نور على نور. كاينه هذا البرنوس، شوفوا شحال شباب، هذا 100,000. شوفوا شحال هايل. هنا ثانيك صورت لكم هنا قدام la caisse تاعو، وريت لكم les modèles. عاملك les vestes شحال شابين. كاين هذوك ثانيك اللي قلت لكم جايين satin بال veste تاعهم. كاين هذوما les vestes تاع karakul côté اللي منا، كاين اللي يجو chargé وكاين اللي يجو normal simple. وحنا تعرفونا بلي نحبو حاجة chargée، زعما في كراكو ولا حاجة traditionnelle نحبو حاجة chargée، تما اي عفسه حبيتيها حتصيبيها عنده. وقلت لكم البنات في الفيديو اللي فات، قلت لكم ماشي تضربوا شهر ولا شهرين تروحوا ما تصيبوش هذوك الحاجة وتبداوني في les commentaires. انا الفيديو هذا عندي يومين ملي حط صورته، تما روحي دوكا هذو اليامات تصيبي عنده سلعه. الا ضربتي شهرين ولا 3 شهور تشوفي la vidéo تاعي وتروحي وتبدايني في les commentaires، يا اختي ما عندي ما ندير لك. انا دوكا صورت لك الفيديو. هذوما البنات les جابادور، شوفوا كيفاش دايرين. هذوما 350,000 يجوا بالسروال تاعهم، الفوقه مخدومين وفي السروال تحته تانيك مخدومين، بزاف شابين، فيهم les couleurs وفيهم les tailles. هذه هي قلت لك، تسمى لا حبيتي تكوموندي روحي دوكا وتصيبي، ما من لو كان ما تصيبيش السلعة اللي صورتها لك دوكا تصيبي سلعه واحدة اخرى وتعجبك، parce que هو عنده mais سلعه مترياش عنده و toujours يجيب جديد. هذه هي. هنا ثاني صورت لكم الجبب مع les جابادور، صورت لكم هكا بالعاني، صورت لكم بشوية، ما حبيتش نزرب لكم. كاين هذا في ال noir، كاين هذاك ال mauve، ال bleu، هذا bleu vert. وكاين البنات اللي راهو حاطيهم هكا، حاطهم في الساشيات، يعني les couleurs واحد اخرين. دوك حط هادو les couleurs وتحبي couleur واحدة اخرى حتصيبيها عنده. هذه البنات هذه عجبتني بزاف، شوفوا في ال bleu في ال rose، عبالكم بزاف شابه. وحده كانت لابستها ما كنتش رافده دراهم، كنت حابة نديها، بزاف شابه. تشوفوا كاين ال bleu كاين ال rose، انا نحب ال rose ونحب هذا ال bleu، même خدمتها جاية روعه بزاف شابه من تحتها. كاينين هادو ثانيك، هاي ليك هاد la couleur ال rose، راهو كانت 650,000 رجعها 450. هو toujours يدير ال solde، حاجة اللي يعني كي يجيب سلعه واحدة اخرى يدير لهم ال solde، تسمى des fois تصيبوا حاجة يسولديها ينقص لها حتى 200,000 250. هذه هي. هذا يا ثانيك 650,000. شوفوا كيفاش داير خدمته، chargé من الفوق لتحت بالسبته تاعو. والبنات ما تنساوش تخليو لي j'aime و commentaire هكا باش، واللي مازال ما اشتركتش في la chaîne تشترك هكا باش la chaîne تاعي تزيد تبان الناس واحد اخرين ويستفادوا. اي وحده راهي تجهز ولا راهي عندها شوفه ولا عندها خطبه وتلفت لها وين تروح، تجي عند محلات نور على نور هكا باش كامل تستفادوا. كاينه هذوما ثانيك البنات، شوفوا شحال شابين. هكا وريت لكم البنات الحانوت، هكا بالعاني صورته لكم هكا من البعيد باش تشوفوا ال étage اللي تجوا ليه وتشوفوا المحل bien. ما حبيتش نوري لكم غير يعني القفاطن والجبادر، صورت لكم المحل باش تشوفوه bien هكا باش كي تروحوا ما تلفلكمش. وهكا البنات ان شاء الله يكونوا عجبوكم بزاف هذوما الفيديوهات اللي راني ندير لكم فيهم، و même السلعة ان شاء الله تكون عجبتكم. وزيدوا خلوا لي في les commentaires الحاجة اللي راكم حابينها. وحده قالت لي في les commentaires صورينا الحوايج تاع داري صار. ان شاء الله الفيديوهات السابقة، الفيديوهات الجدد باش راني نخلط يكونوا فيديوهات تاع دراري صغار. هذه هي البنات، وانتم برك عاونوني بالدعم تاعكم وبارطاجيو لي la chaîne تاعي وهكا باش تزيد تكبر. والناس كامل تستفاد منها، انتم تستفادوا انا نستفاد. صورت لكم هذا القفطان بزاف شباب بزاف classe، جاي عند الدخلة. هذه هي البنات، وان شاء الله la vidéo يكون عجبكم، وهكا نكونوا وصلنا ان شاء الله la vidéo la fin تاع la vidéo. ما بقى لي غير نقول لكم تهلاو في رواحكم، وان شاء الله البنات نزيد ن partager معاكم بزاف صوالح هكا، بزاف عند بزاف محلات، بزاف سلعه، وتهلاو لي في رواحكم وسلام.